جيتكم اليوم بسباس صفاقسي محرحر يعمل الكيف، يلا تبعوني. ناخذوا 12 ربطة بسباس، نغسلوه وننظفوه مليح، نقصوه، نحطه في كسكاس فراشت ونحطوا البسباس يفور. توا نحضروا الصوص متاعنا، نحطوا شوية قديد وشوية مرقاز شايح، نقليو بصل اخضر ونفوحوا راسين ثوم، 4 مغارف طماطم معجونة، 3 مغارف فلفل أحمر، مغرفة تبلو كروية، فلفل أكحل، ملح، 4 عواد قرنفل وفلفل شايح. نقليوها مليح وكل ما تنشف نزيدوها الماء. نحطوا 3 كعبات بطاطا ونصبوا ربطتين كزبر ونزيدوا قرون فلفل. تفور شوية البسباس، نصبوا فوقه 500 جرام كسكسي مبسس بشوية ملح ماء وزيت. طاب الكسكسي نتكيو شوية الكسكاس باش يستقطر من الماء. نحلو البسباس بزوز فراشت ونصبوا الصوص متاعنا، نخليوه يشرب شوية ونخلطو. وهكا نكونوا تحصلنا على بسباس يعمل الكيف. وما تنساوش تتابعوني على انستغرام، تيك توك، وفيسبوك، على ال page فادي قطي. ويلا نتعداو لل dégustation.